السلام عليكم الخوت. قنبدا الفيديو ديالي باش نفكركم في لايك واشتراك في القناه ديالنا الخوت. هادشي هو اللي كيعاون نفسكم بالمحتوى ديالنا، وشكرا بزاف ونخليكم مع الفيديو. واحد السيد سيدي راه في تندوف، نعاود لكم بحال الخرافه. هذا واحد السيد مواطن مغربي كان يشتغل في قطاع التربيه والتعليم، كان معلما، فيمكن لمواهبه في الخطابه انذاك طلب الالحاق بالتلفزه الوطنيه، وصار مقدما لنشرة اخبارها الرئيسيه مده سنوات، وكينشط بعض البرامج الحواريه بين الفينه والاخرى. فحدث ما حدث، وطلب منه الى ان يعود من حيث اتى. رجع وليدي الخدمه ديالك ماشي في التلفازه، كنت هنا غير اطار الالحاق، ما بقيناش باغيين الالحاق، نرجعوك للوزاره ديالك. فرفض. الا سيدي تبليتوا عليا، الا سيدي تعسفتوا عليا، الا سيدي لا سيدي لا سيدي لا سيدي. فصار عاطلا عن العمل، وبدا كيجول للمغرب كيدير ندوات باش يتضامنوا معاه للتعبئه وللتحسيس بقضيته. وكل مره كيقول لك الصحراء المغربيه، الصحراء المغربيه، الصحراء المغربيه، الصحراء المغربيه. ملي ما شافش الضوء قرر واحد النهار يخرج من البلاد، مشى بدا كيهاجم المغرب، ورجعت الصحراء ماشي مغربيه، ورجعت المغرب زريبه. حاشاك، الزريبه ما توكلكش ودير الكتاف بها، الزريبه ما تربكش بنادم، الزريبه ما يمكنش تخلق واحد كان كيعتبر راسو من نجوم الاعلام في المغرب. المهم بان في ميولو الى جبهه البوليساريو، لانه ما قدرش الابتزاز مع المغرب. قال ارى نجرب. فرسم في احضان هذه الايام راه في تندوف كيقول لك اسيدي نبين لكم بلي ما كاينش المحتجزين في مخيمات تندوف. السيد راه كيتبعنا بزاف، واكيد غادي يجاوب على هذا الشيء هذا. والا جاوب سي السيراد الليلي واش هذاك وجهك ولا كيفاش، واش ما كتحشمش زعما؟ عام ملي كتكون ناعس حاط راسك على المخده ما كتحشمش وانت كنتي كتقول الصحراء مغربيه ولا ودابا كتقول العكس. دابا اش بدل فيك؟ كنتي كتاخذ 4000 ولا 5000 درهم هي اللي شراتك. ايوا الا كان شي واحد بحالك على ضرب 4000 ولا 5000 ولا 10000 ولا 20000 درهم يقدر يبدل الموقف بحال هذاك بلاش منك. يعني الا كبيتين دوف في انتظار يرجعوا كاملين غتبقى انت بوحدك تما وقلب ليها التغليفه عاوتاني. سير السي عمر الشرقاوي شي جاوبك انت؟ اي بسرعه باش نطولوش في هذا الموضوع هذا. دابا شوف واش من حسن حظنا حنايا انه داك القرار الاعفاء ديالو بين الطينه ديالو، لان واحد اللي كان معلق الوطنيه ديالو على رئيس مصلحه ولا على انه يكون في الاذاعه الوطنيه، مزيان من جا داك القرار في اخر المطاف عاقوا به الله يعاقوا به. قلت لك من حسن حظنا انه كاع دابا هادو اللي تيهزوا داك التليفونات وبداو يضربوا في رموز الدوله ويدعموا الانفصال ويدعموا الجزائر، ماشي غير هو، راه واحد الطريقه الله حتى هو. شنو تتلقى شنو هو الدافع؟ واحد ما بغى يشري شي لاصال وما شراولوش لاصال، شي واحد بغى يعطيو شي فلوس من الجاليه ولا يعطيوه الجمعيه ديالو ما عطاوهش، شي واحد باغي رئيس مصلحه ولا باغي يبقى في القناه ما قبلولوش ودار له رجع للمهنه الاصليه ديالك، وهذه مساله قانونيه. الو ما تتلقاش بعدا اللي عندك متشبع بالفكره. واحد كان باغي مايكل اليوم يقول له حصلت له حاجه. سبحان الله، قول. سبحان الله. اوكي. طلعت من اوتيل، من هذا الاوتيل اللي هو رياض في المدينه القديمه في مراكش. ايوه تمام. واحد تاكسي قال لي مستر لقيت تاكسي ووقفك، يعني بيناديك وانت اصلا ما طلبت. يومين انت شلت تاكسي. ايوه. اوكي. قلت له ايوه. قال لي ما نسيت حاجه؟ قلت له نسيت ايه؟ نظاره. جاب لي النظاره ولا النظاره على اوكي انا اشرح لهم. قبل يومين مايكل ركب تاكسي ونسى النظاره حقته. تمام. بيته قديم قبل يروح المدينه القديمه، منطقه اخرى. وهو خارج اليوم المدينه القديمه في واحد شافه السائق تبع التاكسي فعقل عليه، فوقفه وقال له تعال انت ركبت معي قبل يومين ونسيت نظارتك. حبيبي مايكل يو ار ان موروكو، ما تخاف والله. سبحان الله سبحان الله. مراكش المغرب بس الاحتماليه كانت صفر بالضبط. يعني كيف يعني يحصل نفس الشخص؟ هذه الامانه والله شيء غريب. أيوة ولا والله. يمكن فلوسه الحلال. فلوسه حلال وانت في المغرب وديما مغرب. ما شاء الله تبارك الله. يا سلام على المغرب واهل المغرب، يا سلام. هذا اختصاص وجده
يعمل الاكلات على الفرن الحطب. السلام عليكم. لاباس. يكون على الحطب، يكون الفرن يعمل كل شيء على الحطب. احنا نروح ونشوف بعيننا كيف يكون الوضع. بس نفايت هنا وخلينا نشوف هذا الاكل اختصاص وجده فرن على الحطب. شلون بايطاليا يسوون البيتزا على الحطب، هنا كل شيء يعمل اكل فرن بالحطب. خليكم وياي ونجرب الاكلات الوجديه. واخيرا وصلت فران الحسن، هو مكانه يصير مكان سكني ما شاء الله، عليه الزحام جوا. هو فكرته ما اعرف فرن، ما اعرف مطعم، اقدر اكل جوا او لا. نشوف جوا ونستكشف وياي. السلام عليكم، شو الاخبار؟ ان شاء الله مرتاحين. هسه اني فران الحسن. شوفوا اجيت من وجده خصيصا هاي اللحظه التاريخيه. فران الحسن هو عباره عن منزل عامله فرن، منزل عامله فرن والفران ما يعمل خبز معجنات، لا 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 لا، يعمل هو يعطيني دجاج ديروا دير وليد الناس شويه ملحوم، دير شويه ملحوم هاك. اجيب اخوان اني هسه بمغاره علي بابا، مو كنوز اكل، وهذا الكنز بالنسبه لي، كنوز. وهذا فران شلون؟ وهي المعقوله ما شاء الله. هسه اني حاول غراضي وحصعد فوق. ما شاء الله الزحام، قاعد تشوفون الزحام ما اريد اضايق الناس ما شاء الله اللي حيوقفون برا، بدي شوي صاروح. ما شاء الله الاجواء عالميه والروائح عالميه، حيغمى علي بعد شوي. خلي نصعد فوق ونطلب الاكلات، خلينا نطلبها ونجربها والله اللي يصير اليوم. حيغمى علي. تفضل جيب لنا العروسه. انا فرحان. وي حيغمى علي. يا ويلي شو اسمها؟ كوكلي. حفظوها كوكلي. بعد ما انا حاكل اقول دجاج كوكلي. ما تعبك اوعوا. بسم الله. والمعقوده، هالمعقوده جربتها انا عندهم، رهيبه. كوارع بالفرن، هاي اول مره انا حجربها. يا ويلي شكرا انا احبكم بزاف. بسم الله الرحمن الرحيم. مين نبدي اخوان؟ والله اتمناكم بهاللحظه انتوا وياي. خلينا نبدي اول شيء باللحم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. شنو هاي؟ شلون شلعت؟ شفتوا شلون شلعت؟ السلام عليكم الخوات، كهذا النهايه ديال الفيديو ديالنا. كنتمنى يكون عجبكم المحتوى ديالنا اللي حاليا خدامين عليه. كنحاولوا نديروا شي حاجه جديده، شي حاجات اللي ما زوينين. وشكرا بزاف على التفاعل ديالكم الزوين، لايكات، اشتراكات، كومنتات، هادشي كامل هو اللي معاوننا باش نكملوا المحتوى ديالنا. وشكرا بزاف على التفاعل ديالكم، وبدينا نرجعوا التفاعل ديالنا كيف ما كان. حسن عندي الثقه في الله وفيكم، وهادشي ما كان. نتلاقاو في فيديو جديد.